الشماتة. مازال يكسرهم لك يا رخيص. مازال نحتاجك انا كي انت كي باباك، مازال تجي لهنا. يا فتح، على البليس غير الخير. فتح، شكون هذا؟ استغفر الله. رابح خويا، هذا الرخيص راك تشوف فيه هو باباك. لو ورثنا بكري، رموني للزنقه انا ويما، واليوم قال لك بابا مريض، حب يطلب السماح منكم قبل ما يموت، جا للدار. ما نزيدش نحتاجك. يا فتح خويا، يعطيك مشاكل. فتح، مسامح كريم. مسامح كريم؟ رابح، شردونا هو باباه، رموني للزنقه، جعنا بردنا، يرد لي دموع يما هذا رابح، يرد لي صحة يما. باعوا الاراضي، باعوا الحوانت، باعوا الرزق، باعوا الدار، ما خلاو باري ما خلاو قطر. يزوجوا في ولاد الناس ويبعثوا فيهم للعمرة باش يبانوا باللي ناس ملاح وناس تاع خير. رابح خويا، بعد موت بابا كنا عايشين في دار جدي مع خالي ووليدو هذا، وكبرنا في دار واحده، كنا كي الخاوه. زاد مات جدي، خالي باباه الملهوف رمانا برا وباع كلش ودا كاع الورث، خلانا ناكلو من الزوابي. شوفي الياقوت، ما عندك ما تسالي عندي انايا، وهذا تراب بابا الله يرحمه، خلاه لي ليا بدارو بترابو، انا نبيعو. ما كان لا تقولي لي حقي ولا نسال ولا كاش، ما عندك ما تسالي عندي. انا ثاني اختك ونسال في حق بابا، وين نطيح انا ووليدي؟ حقك وحق وليدك روح شوفي راجلك الله يرحمه واش خلالك هنا، ما عندك والو عندي. سما كلاو لكم ورثكم وزيد يتامى ثاني. راح يموت باباه، حب يطلب السماح قبل ما يموت. ما نحتاجك لا انت لا باباك لا ورثكم. قول باباك الملتقى عند الله عز وجل، اذا ينفعوه دراهم يديهم معاه لقبره. يا من حرمتم النساء من الميراث، لا يموت ظالم في الدنيا حتى ينتقم الله منه. بسبب الأموال والطمع في الدنيا قل لقاؤنا وتقطعت أرحامنا. أختك سوف تعلق في رقبتك يوم القيامة وتقول يا رب خذ لي حقي من أخي، فماذا سيكون جوابك يا ابن رسول آدم؟ الله صلى الله عليه وسلم، والحديث أخرجه الإمام مسلم من حديث علي بن أبي طالب قال: لعن الله من غير منار الأرض. كاين الناس واش يروح للجبل وين كاين التراب بيناتهم، يروح يبدل هذاك الرسم، احنا نقولوا الرسم، ولا يبدل الحدود، والله مثلا يشهد شهادة زور، تلقى إنسان شايب يعيذ بالله، يقولوا له اسمع، التراب هذا خي تاعنا ولا تاع بيت عمنا؟ يقول لهم تاعنا، هو على باله باللي خاطئ، وبعدين يروح للنار ويديه ولاده يبنيو فيه ويطلعوه ويروح للجحيم.